كانت تشكو من صعوبة في التنفس وكثرة البلغم التي تحرجها أمام الآخرين. أخذت تبحث عن حلول ولكن دون جدوى. نوبات السعال متواصلة والبلغم المتراكم في الصدر مزعج للغاية. تذهب إلى الطبيب، تحصل على مجموعة من الأدوية قد تخفف من حدة البلغم، لكن سرعان ما يظهر من جديد ويتغير لونه شيئا فشيئا، يكون بسيطا ثم يتحول إلى التهاب بكتيري ويتحول في لحظة ما إلى بلغم أخضر يؤكد تفاقم الالتهاب. يصبح المريض أكثر توترا وقلقا من أن يؤثر ذلك على صحة الجهاز التنفسي والرئتين، وهذا ما يحدث إن لم تتدخل باستخدام المواد الطبيعية التي ثبت أن لها دورا معجزا في تنظيف الرئتين والتخلص من البلغم مهما كان. في هذا الفيديو نقدم حلا جذريا لقصة البلغم. وحتى نتشافى بوعي يجب علينا أن ندرك ما الذي يحدث في أجسادنا وما هو البلغم من الأساس. البلغم عبارة عن مخاط لزج تفرزه الغدد والخلايا، ويحصل البلغم نتيجة تهيج يحصل في الرئتين بالتحديد. أما عن الأسباب التي ساعدت على التهيج فهي التلوث بشكل عام، سواء كان تلوث بيئي أو سمية أطعمة أو نتيجة التدخين وغيرها من الأسباب. وعند حدوث عملية التهيج يبدأ البلغم في الظهور ويتراكم شيئا فشيئا عندما تبدأ الأهداب بعملية الطرد لكل تلك الملوثات أولا بأول، لكن عندما تزداد نسبة التلوث تصبح الأهداب غير قادرة على أداء عملها، الأمر الذي يساعد البلغم على التجمع وظهور مشكلته. وبالطبع تجمع البلغم يعتمد على قوة حدث التلوث الموجود، وربما يكون تلوث بكتيري أو فيروسي. فتخيل معي عزيزي المشاهد لو حدث تلوث للرئتين ثم تبع ذلك التهاب بكتيري، ففي هذه الحالة لون البلغم يتغير، ويعتمد لون البلغم على كمية التلوث الحاصلة والتي تعتبر السبب الرئيس في تشكل البلغم كما ذكرنا من قبل. وحتى نتشافى بوعي ونعرف كيف نتدخل يجب عليك أن تفهم لغة الألوان. تشير درجات لون البلغم إلى كمية التلوث الحاصل وكمية الالتهاب البكتيري الموجود، ويكون اللون الشفاف أو الأبيض في بداية حدوث التلوث والالتهاب البكتيري، وهذا يعني أن التدخل في هذه اللحظة سيكون رائعا ويأتي بنتائج سريعة. وتبدأ عملية التدرج في الألوان من الأبيض إلى الأبيض المصفر، ثم الأصفر، ثم الأصفر القاتم، ثم البني المصفر، ويمكن أن تصل درجة اللون إلى الأسود، وفي بعض الأحيان تصل الدرجة إلى اللون الأحمر، وهذا يشير إلى وجود دم في البلغم. والسؤال: لماذا لا تتدخل وتفرض على نفسك أن تخوض غمار هذه المعركة الشرسة مع هذا الالتهاب البكتيري في أخطر مناطق الجسم؟ وبالطبع كلما أهملت كلما زادت حدة اللون، وهذا إشارة إلى توقف الأهداب عن العمل بسبب تلاشيها. ماذا يجب عليك أن تفعل لعلاج تلك المشكلة؟ الحل: يجب البحث عن حلول مناسبة قبل تفاقم المشكلة وتطورها، ومن هذه الحلول التي يذكرها الدكتور مازن السقا استشاري التغذية العلاجية الاعتماد الكامل على كأس الماء المضاف إليه الليمون، ويتم شربها بإضافة القليل من أوراق النعناع أو أي أوراق خضراء أخرى مثل الريحان. وينبغي أن تتم عملية النقع للليمون في هذا الماء لمدة 3 ساعات على الأقل من أجل استخلاص المواد الفعالة التي نحتاجها. وفيما يتعلق بمرات شرب هذا المشروب فيمكن أن نتناول هذا الكوب 3 مرات في اليوم، وكلما زادت كمية الشرب كلما زادت الفائدة وتم التخلص من البلغم بشكل أسرع. المسار الثاني: الغرغرة بالليمون، ويجب هنا أن يكون الهدف هو تنظيف الحلق ومسار التنفس، فمنطقة الحلق منطقة متأثرة بهذا البلغم، وينبغي الحرص على تعقيمها وتنظيفها من أجل ألا يتطور الالتهاب. ثالثا:
الغرغرة بالبابونج وشربه كذلك، وذلك بسبب كون البابونج مضاد للالتهابات، فهو ضروري جدا لتنظيف الحلق، وهذا ما تقوم به الغرغرة. كما ينبغي أن نشرب البابونج وهو دافئا وعلى دفعات، ولا ننصح بشربه مرة واحدة وبسرعة. رابعا، الثوم عنوان مهم من عناوين التشافي، وننصحك هنا ببلع فص من الثوم في الصباح الباكر وآخر في المساء، حيث يقوم الثوم هنا بدور المضاد الحيوي الطبيعي الذي يعمل على تطهير المنطقة من البكتيريا. ويجب علينا أن نضيف البصل إلى نظامنا الغذائي، كما ينبغي أن نضيف إلى نظامنا الغذائي في هذه المرحلة البصل. وأفضل طريقة للاستفادة من خصائصه العلاجية هو تناول البصل نيئا، ويمكن أن نتناوله بوفرة عند إضافته إلى جانب طبق الفول المضاف إليه زيت الزيتون والليمون وملح الهيمالايا، أو إضافة البصل على طبق من السلطة التي يضاف إليها الأوراق الخضراء والطماطم العضوية والخيار والفلفل الحلو وأوراق الجرادة الخضراء وبذور الجرادة الجافة مع كمية وفيرة من البصل، ويفضل أن يكون البصل البنفسجي أو الأحمر. من أهم التدخلات التي يمكن أن تقوم بها هو شرب ملعقة من زيت السمسم في الصباح وفي المساء، كما يمكن الادهان بزيت السمسم، فهذا يساعد على التخلص من التلوث والقضاء على البلغم وتخفيف السعال. يتم استخدام هذه الخطوات خلال يوم أو يومين أو 3 أيام، وبذلك نكون قد قمنا بتنظيف الرئتين والقضاء على التلوث بنسبة رائعة، الأمر الذي يساعد الأهداب على العودة للعمل بكفاءة. كما يجب علينا الانتباه كركن أساسي من أركان التشافي بالابتعاد عن كل مسببات التلوث التي كانت عاملا مساهما في حدوث البلغم. ويمكن هنا أن ندرك قيمة لبس القناع الذي اعتدنا على لبسه أيام كورونا، فهو رائع لحماية الجهاز التنفسي. من أهم المسارات العلاجية التي تعمل على تهدئة هذا السعال وإذابة البلغم هو تبخيرة البابونج، والطريقة تعتمد على غلي الماء ومن ثم إضافة البابونج الطازج، وبعد ذلك الحرص على استنشاق البابونج من خلال وضع منشفة فوق الرأس والتعرض المباشر للبخار واستنشاقه لمدة 20 دقيقة، فهذا يعمل على تنظيف الممرات الأنفية والرئتين من البلغم. نتمنى أن نالت هذه المعلومات إعجابكم. شكرا لكم على حسن المتابعة وكرم الإصغاء، وهذه تحياتي محدثكم أحمد وفريق عمل معرفة وأكثر.